من نهار اليوم ما تزيديش تخمي باش ديري البغرير. سهل، اقتصادي، ويوجد في وقفه، وماشي وقفه، 10 دقائق. تبعوا معايا الوصفة وتلقاو المكونات مكتوبة بالتفصيل تحت الفيديو. نبداو بزوج كيسان سميد رطب اللي هي سميمده، مع كاس فرينه، نزيدو ملعقة اكل سكر، ملعقة اكل خميره خبز، وملعقه صغيرة تاع قهوة من الملح. نخلطو كامل المكونات الجافه ونبداو نزيدو في الماء تدريجيا. في الاول نزيدو زوج كيسان، نخلطو دقيقتين في ال batteur حتى تولي عندنا une texture lisse، ومن بعد نروحو نزيدو كاس واحد اخر. ونسيت ما قلت لكمش بلي الماء لازم يكون دافي باش تتفاعل الخميره. وفي الاخير نزيدو نص كاس ماء دافي وكيس من الخميره الكيميائية تاع 10 غرام. نحركو غير شوية قسم نشوفو بلي الخميره امتزجت مع المكونات، نغطوها ونستناوه يخمر 10 دقائق، لا اكثر ولا اقل. ودوكا نبداو نطيبو فيه. شوفوا البغرير 50% عجينه و50% طريقه الطهي. لازم المقله تكون ثقيلة وتكون سخونه. شوفوا البغرير تاعنا شحال جا شباب ومثقب وخفيف، تاكلي خمس حبات عادي. انا نبغيه بالزبده والعسل، وتقدروا تسقوه بزيت الزيتون، ثاني يجي رائع. ان شاء الله تكون عجبتكم وصفه اليوم. لازم تطبقوها بحذافيرها، ما تزيدوا ما تنقصوا. اذا عجبكم البغرير خلوا لي like وتعليق. نلتقي في وصفات اخرى ان شاء الله.